المعطى العام. المعطى العام بالنسبة لعودة الإرهاب. يعني نعرف أن الولايات المتحدة الأمريكية كل 12 سنة أو 10 سنوات تقوم بحرب داخل المنطقة العربية. هذه عادة تقليد يعني عند الولايات المتحدة الأمريكية. تنظيم القاعدة أصبح داعش. يعني مثل هو كما قال أحد المحللين الأمريكيين يعني آخر منتجات الإدارة الأمريكية، مثل الآيفون 6 يعني آخر ما خرج عند أبل، هي آخر المنتوجات في المنطقة العربية. الشعب الليبي لكي نتذكر جيدا في الربيع العربي ثار ضد الاستبداد وضد الطاغية ويريد دولة ديمقراطية ينشد الحرية والعدالة. ماذا فعل الأطراف المتدخلون والأطراف الإقليمية؟ الإمارات متورطة ومصر متورطة بغزوات وبقصف داخل ليبيا، الجميع يعرف ذلك. لا أحد يريد استقرار ليبيا، لأن استقرار ليبيا واستقرار تونس كذلك واستقرار دول الربيع العربي يمكن أن يقدم نموذج سياسي لتصالح المنطقة العربية مع الديمقراطية وحقوق الإنسان والقيم الإنسانية. الجميع ما هي الشماعة؟ أنا عندما أبحث عن القوى المضادة في الثورة المضادة، ماذا لديهم من ورقات لكي يلعبوها؟ ليس لديهم إلا الإرهاب أولا، الإرهاب ثانيا، والإرهاب أخيرا حول صور مختلفة، جند الله، أنصار الشريعة، الخلافة من هناك، هذا يقتل. لكن هل لدينا على الأرض معطيات محينة حقيقية؟ ليست لدينا، لا نعرف. يطلع شخص يضع علم وراه كاتب فيه كلمتين بالعربية ويعلن موالاته للخليفة البغدادي أو الخليفة الدمشقي أو الموصلي، لا نعرف ذلك. العملية يعني فوضوية، العملية غير واضحة. لكن كل ما نعلم جيدا هو أن هناك أطراف لا تريد لليبيا الخير، لا تريد لليبيا الانتقال الديمقراطي، تعول على الخاسرين من الثورة الليبية من ثورة 17 فبراير المجيدة، يريدون جر النظام النموذج الليبي للنموذج المصري مثل ما فعلوا في تونس لكنهم لم ينجحوا. لكن الحل عندما يقول الرئيس الفرنسي أن الحل الليبي هو حل داخلي، يعني الليبيون لديهم سيناريوين ليس لديهم ثلاث: إما الدخول في الفوضى وتحطيم بلدهم مثل ما حدث في سوريا، أو التصالح والتوافق والوصول إلى طاولة المفاوضات والخروج ببلدهم نحو بر الأمان.